Hello les chéris, غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. اليوم نهار الحد اي تو سامبلومون نهار الحد ما كيخدم حد وليله ما كدير حتى شي حاجه نهار الحد. Non mais je rigole. En fait, il y a des petites organisations les qui نديرهم dimanche comme ça pour bien débuter la semaine. Mais je peux vous dire que هذا النهار الحد هذا j'ai la flemme. Tout simplement, j'ai la flemme. Je vous dis, خليكم معايا اليوم. Je sais pas la journée كيفاش غدوز, mais ce qui est sûr c'est que داكشي اللي كان عندي في البلان كامل ما غتكون حتى شي حاجه. Bon les chéris, si vous vous rappelez, bien sûr ما تكونوش نسيتيو مي كان عندي واحد لو فيرني روز هنايا في يدي. دونك لا كنت دايره لو فيرني بيرمانون ولا سيمي بيرمانون صراحه جو سي با كيعيطوا له. صافي طلع لي في راسي جافي با اونفي انني نعاودو. المهم هو بدا كيطلع اي مو جي في لابيتيد انني زولت. المهم كانوا بقاو لي واحد 3 الطفيلات بحال اللي شفتو في لا فيديو اللي قبل. دوكو زولتهم مي فريمون ملي كتزولهم كتشوف ليطا ديال الضفارك comment ils sont abîmés vraiment كتحس بهم ناشفين. لا بيتيز اللي درت سيكو انني زولت هذا قبط وكندير له هكا اي فو با لانه كتزول ديك لاكيغاتي اللي كتكون على الضفر. دوكو هانتوما هادو زولتهم لا سيمين دافون طوال. دابا لقيتوني غادي نقطعهم مي فوالا. مهم ديجا التطبيل ماشي فحال هادو هكا. شو هذا فريمون نعست به فقت به مهرس من هنايا. دونك سكو جو في فير سيكو غادي ناخذ ان بوليسوار فحال هذا اللي غادي نجي اي جو في بولير الضفر من هنا باش كنزول ديك الحروشيه وديك الشنيسوات اللي تيكون. نتوما فوزالي فواغ لو افون ابري. ان توكا غنديرو غير ضفر واحد. Alors pour le polissoir ديالي انا هذا كنت خديته من بودي شوب فريمون عندي قديم من هذه شحال زعما ماشي جديد مي اسكي باري قال لك لي ميو زعما لي ميو اللي يكون فيهم يلاه واحد ماشي اللي تيكونوا فيهم هكا 4. سي ما بتيت ريشيرش اللي درت البارح ديجا فلو توشي ولات فيه واحد لا بيتيت بريونس ما بقاش ناشف مي فلو توشي ديجا حسن. دونك مانو انا سكو جو في فير غنكمل بعدا ديجا الطفال الاخرين كاملين غادي نصوبهم جو في لي كوبي داكشي كامل. مي سكو جي كومونسي ا فير هو هذا سي لو جيل هيدراتون نتاع ايروم. اش نقول لكم ديجا بعدا هادو هما دوك جو فوا ما بقاوش ناشفين بزاف اي تو. اي الطفال باش ملي كيمرضوا تو سامبلومون ولا ملي كيبداو ديك الشريطات بويض ديك الشيء كامل سا فو دير ليدراتاسيون ما كايناش. دونك دو بريفيرونس ديروا هكا ان جيل هيدراتون. بيان سور ملي تيدراتيو يديكم لا كريم بور لي مان حتى هي كديروها. دونك زعما ديروها حتى هي في ضفاركم سي تري امبورطون. Et voilà, donc Anna, je vais appliquer ça. Tu le laisses 3 minutes et après tu peux laver tes mains ou là quand tu me bleu dissolvant. Et voilà, ça je le fais matin et soir pour vous dire tellement je تفاري في واحد الحالة que بقاو فيا. Alors les chéris, on va se retrouver d'abord بعد la petite recette faites les ماشي partager ça كنقول لكم عليها وكتقولوا لي ليلى بارطاجيها معنا. C'est tout simplement on va faire le boulgour à la turque. donc غادي خصنا هذا اللي هو bon صراحه جو سي با سميتو مي جو سي que c'est du boulgour مي معاه بحال هنا دي بتيت de la petite vermicelle. دونك انا القياس اللي غندير لكم بوغ هاد لو بوتي بول هكا كنعمرو هو القياس اللي كيقدنا فريمون pour la famille pour un accompagnement de plat en général avec fita. دونك كيخصني هاد القياس هذا ديال الزلافه. كندير بصيله اللي غادي نشلضها ونقطعها رقيقه بزاف اي مطيشه اوسي. لا بلاك ديالنا كنديرو فيها huile d'olive. كنزيدو البصيله ديالنا بيان سور شويه ديال الملحه اي كنخليوها تشحر شويه. on ajoute les tomates ديالنا ودابا غنخليوها غير شويه تشحر.
الوغ لي شيري انsuite كنزيدو هذا البولغور ديالنا، ما كنديروش الماء دابا، كنزيدو كنخلطوه ونخليوه هكا شويه فوق البوطه. وي ماما فوالا بحال قلت لكم انا بور موا لا كونتيتي اللي هي هذيك اللي بيان زعما كندير بصيله اي لا نص بصله داس ان فان كونت اي اون طوماط اي لو بول اللي وريتكم. اي لا فريمون جو ليس هكا شويه فوق البوطه. On rajoute le main et là نسيت واحد انغريديون مهم اللي هو هذا. دونك هذه سي بحال لا بيوري بحال اللي حنا عملنا مطيشه ديال الحك، مي هذه جاتيك موا شي لي تورك اي سي فلفله حمراء ديالهم، سي لا بيوري تاع الفلفله حمراء كوم سا. Ça vous pouvez le faire à la maison aussi, hein, c'est très facile. Je pense que تبخروا تعيدي في الفله ولا كتسلقوها puis après كطحنوها et c'est très facile. donc ماما كديرها في الدار. la prochaine vidéo ان شاء الله نكون صورت على لا غوسيت pour زعما comment faire هذه لا بيوري. mais voilà كنزيدوها لو ميلونج ديالنا. alors لي شيري كنعاودو نزيدو مليحه والبزار باش يطيب لنا داكشي هو هذاك. Bien sûr, خاصكم تذوقوا عاوتاني par après. Et كنجيو نشدو عليها à température moyenne. La pluie. Quand est-ce qu'il y a la pluie? Il y a en Belgique صراحة il y a toute l'année. Je sais pas moi, parce qu'elle me dit fou alors je laisse pas la coupe. Bourgeon, c'est des petites fleurs alors c'est... C'est dans le printemps. Alors on fait un par un. Dis-moi, les grandes vacances, c'est quand? Elles sont l'été. Oui. Après... Bon, une des tâches c'est faire les devoirs. Et comme toujours, donc on a les devoirs de la semaine. عندك tous le même tous. Là. Alhamdoulilah. En fait, on a le bulletin la semaine passée, mais après je suis les devoirs. Parce qu'on a les devoirs pour le bulletin, d'abord j'ai pas envie. Et je n'ai alors. Ça c'est le deuxième devoir, je dois réciter cette feuille et une autre. Réciter ou corriger? Lire, connaître. Lire et Je connaître. sais pas si c'est en toutes, hein, parce qu'ils écrivent même pas, alors moi je sais pas. toutes. Mais toutes. Ok, alors vas-y, corrige ça. Oui, c'est ça. Ou après tu lis, tu lis 3 fois, puis après je te demande. C'est D'accord? quoi bourgeon? Bourgeon, c'est les petites fleurs. Mais ça, C'est en printemps. et les giboulets, c'est quoi? Les giboulets. Merci monsieur Google. Attends, la pluie on l'a dit en... La pluie on a dit en... شنو قلنا شنو هي؟ La لي pluie. جيبولي. المهم غنتعلموا هذه الكلمه ان شاء الله جماعه اليوم. جيبولي. Les bourgeons, c'est... Là, alors une giboulée est une averse souvent accompagnée de vent aussi brève que violente qui se produit lors du passage de l'hiver au printemps. Principalement. L'hiver au printemps. Mais ça doit être au printemps vu que j'ai tout juste en hiver. Alors printemps. Giboulets. L'hiver principalement au mois de mars. عرفتي كيبدا كيسخن الحال في البرانطون كتدخل اليوم الصاد وكتجي شي رعده وشي فوالا. المهم toujours en cuisine. Mais je dois... هذا لو بولغور ها هو داتات كيشرب الماء ديالو تو سامبلومون. كنجي غادي ناكومباني بحال دابا هاد النهار دايره افيك دو افيك بستيك ديال الدجاج. ما ديروش عليا مي ما فهمتش شنو وقع لي ديرنييرمون مؤخرا وليت كنهضر بالفرونسي بزاف. نتوما لاحظتوها تما هادي لاحظه في الدار ولا مشكله سي كي وليت كنقول الفراز ما كنعرفش نكملها بلغه واحده. اذا دابا غادي نبدا نحاول نشد راسي ونعاود نهضر بحال اللي كنت كنهضر شحال هادي لانه تلف لي الحساب. المهم اهم حاجه البنات هو ملي تكونوا كديروا هذا لو بلا هذا هي انكم تحضروا لا سيزونمون ديالكم الملحه والابزار لانه ممكنلكمش تذوقوه في الاول شويه بشويه في التالي ذوقوا وديروا. ممكنلكم تزيدوا عليه بحال دابا الا بغيتيو خيزو محكوك ولا فلفله حمراء وصفراء حتى هي مقطعه حتى هي كتجي فريمون زوينه فيه بزاف. Bon, tout ce que je peux vous dire, c'est que c'est très bon. Au خلاص هادي شتو بولي درتو tout simplement بالشرموله ديالنا فلفله حمراء وكمون وبصيله وقزبر ومعدنوس. اي بون ابيتي. بون الا جربتيو لا غوسيت ما تنساوش تبارطاجيوها معايا. صيفطوا لي التصويره في انستغرام ديالي اللي هو ليلى زاويه اوفيسيال غنخلي لكم هنايا.
Bon les chéris, coffee is life. Je sens que... Je peux vous dire que راسي غادي يدير بوم. Je pense باينه في وجهي مي شت نحرق راس parce que j'ai pas bu de café هاد النهار. نتلاقوا في الدار كنقول ما غاديش نشربو مي je pense j'en ai besoin surtout que نعس معطله. هاد نهار الحد j'ai une confidence à vous faire. حيت القهوه ديالي كتصوب. On est le 1er décembre. حوايجي ديال البرد باقي ما جبدتهم البنات. كل نهار تنقول اليوم غنجبد حوايجي ديال البرد اليوم غنديرها وباقي ما درتهاش. جي فريمون انفي دو لو فير سوف كو هادي 4 العشيه. جو سي مي با واش عندي مثلا ندير الوقت باش نديرو ولا ما عنديش. لا لا شكون اللي في حالكم مثلا ما جبداش حوايجها ديال البرد. هي نورمالمون خاصني قبل ما يدخل الصراحه 30 ديسمبر خاصني نجمع حوايج الصيف ونهبط حوايج البرد. شريت كلكو بول دابا ملي كنبدا كيبرد الحال هما اللي كنلبس حيت انا ما عنديش حوايج وانا حوايجي غير فوق غير يعكز مني. المهم خاصني شجعوني الا شجعتوني ولقيتوني ما درتوش في هاد لا فيديو شجعوني باش نديرو في لا فيديو اللي من بعد. حتى غنقرا لي كومونتير ديالكم عاد غادي نمشي نجمع. سينو الضفاري بحال اللي وريتكم قبيله شتيو فريمون ولاو زوينين بهذاك لي سوان ديال ايروم اي سون توب. عندي صافي بلوس دو ان اون ما عندي ونوبا نخدم نوبا ما نخدمش مي لا هاد اليد بعدا هادي ديجا اللي درت لها لي سوان بلو لونطون كو لوطخ لان هادو زولتهم هادي شحال شوف جيت دابا درت لهم هكا اغوندي جيم بوكو. فوالا الصفات نشربوا القهوه ديالنا نديرو جو بونس شي مسلسل. الوغ لي شيري لا سيري اللي كنشوفها انا مانون اللي جيم بيان ان فيت عندي جوج صراحه وي. الوغ لي دو سيري اللي متبعه انا دابا متبعه هادي بيكي بلايندرز فريمون زوينه بزاف زوينه فيها جو بونس شي 4 ولا 5 سيزون. انا جو سوي في لا سيزون 3 توب مي سا بلوس دو سيزون دونك سي vous avez des enfants vaut mieux تشوفوها ملي يكونوا ناعسين. اي لا دوزيام سيري واللي غنكمل دابا انايا دو كراون اي جو بونس راني في الحلقه التاليه تاع لا سيزون 3 حتى هادي زوينه بزاف. نشوف شحال فيها من ايبيزود لا سيزون 3 وي شوف لو ديرني ايبيزود. دابا وبقيتها بور سو بريباري الحمام اي بور لي شوفو ديال كيكا غندير لها لو كوكو شاين. يلا مونج لا بوم حبيبه. غندير لها لو كوكو شاين هذا نتاع ايلو بودي راكم عارفين ما شحال وانا كنخدمو اي هذا يلاه جديد وصلني قبيله اي دايرين ان فيت بور لوتيليزاسيون خاص 15 مينوت ديرو افون في الثلاجه سوف كو ما خليته واحد الساعه ونص. سا سي لا بو دو لا بوم. La peau de la peau. En fait, on voit pas très bien. C'est pas grave. Non, tu peux Et alors, المهم voir. هذا il est trop bien. Vraiment, ça hydrate les cheveux, surtout que les عنده الشعر ناشف. Donc, on commence par Kiki. Kiki la princesse. Tu peux dire, oui. En fait, tu vois, il a des messieurs qui ont construit la piscine. La piscine, il a des lumières. C'est bien, je vois ça le soir. Trop joli. Et donc ce que je voulais dire c'est que هذا خاصكم تخليوه يلا 15 minutes avant باش كتقصى حيت اكزيست ما كتبقاش هابطه pour pouvoir l'appliquer et le temps de pause minimum 30 minutes. Donc هذه 6 ديك 7 غادي ندخلهم يدوش. Prends une pomme. Et alors Hello Body غادي تشوفوا في هاد لي فيديو هادو نتاع ديسمبر تشوفوا بزاف نتاع لي برودوي راه سي با ان بارتناريا ولا شي حاجه مي سي تو سامبلومون سي دي برودوي اللي داخلين في ما روتين كوتيديان. وي جي لا كولابوراسيون افيك sur Instagram et pas sur YouTube. Donc si vous voyez c'est du partage pur et simple parce que j'aime beaucoup les produits et surtout هادي ديال الشعر vraiment j'aime bien. Et maintenant que j'y pense bon نقول لكم تبعوني في Instagram pour avoir des codes promo. Parce que on est quel jour aujourd'hui déjà غدا غتكون تحط la vidéo en retard mais كان غادي غيكون un code promo ديال moins 60% في le site. Voilà. شنو كتاكل نتينا؟ La pomme. La pomme le dit pas. Alors, Nono كتجمع la pile. Arrête de la peine, non.
La Pino كتجمع la chambre ديالها دونك دابا كتجوز l'aspirateur et c'est une de tâches اللي كنعطيها دير. Alors les chéris, je voulais partager avec vous هذا نتاع Fructis, c'est le smoothie macadamia air food. Donc هذا عنده 3 usages. Donc vous pouvez l'utiliser comme après shampoing ou là un masque ou là حتى ملي غادي تساليو غادي زعما après shampoing اللي غديروا ديك الساعه تفصلوا ماسك كتخليوه واحد 5 à 10 minutes في لا دوش et après ملي تساليو بالغسيل كتاخذوا une petite noisette وكتخليوها على les cheveux et c'est ce que je fais الملك dernièrement et vraiment كيبقاو les cheveux ما كيتشنتفوش. لي بوكل تيبقاو مقادين بيان سور هادشي كيبقى شاد غير يومين. هي مالك سي لو جونغ اللي غتغسل لها شعرها ماكسيموم شاك 3 جور باش كيبقاو لها لي بوكل مقادين. اي بي فوالا دونك هذا فريمون سي اون ديكوفيرت كو جو في. الشعر كي كامل كتسالي الدوش ديالها سي كو كنضفروا لها بحال هكا. راني جربت جميع الاشياء اللي يمكن لي نجربوا دونك كنضفروا اي كنديروا هاد الفوطات هادو ديال الحمام تو سامبلومون شعرها كوم سا باش ابسوربيو لوميديتي دونك هذاك مي فريمون شعرها تبارك الله ساعتو كيمشي. الوغ لي شيري بون غنساليو لو فلوغ ديالنا ديال هاد النهار. سي vous avez remarqué dimanche soir ما كاينه لا روتين دو سوار ديالي لا والو. كانت عندي واحد لا روتين كوكولين ouais mais bon كاينين دي جور اللي كتكون un petit peu fatigué comme هاد النهار et t'as juste besoin de te reposer pour bien attaquer la semaine et c'est ce que je vais faire donc les filles غادي يمشيو دابا ينعسوا directement moi au lit comme ça on commence lundi en forme et on se retrouve je pense la vidéo ما تجي غتكون ma routine cocooning. Je vous fais de gros bisous, on se retrouve ان شاء الله لا جوج ديال النهار. باي باي.